الواحد مش عارف يبتدي منين ولا يقول ايه. يعني كرهونا في الكورة، والله كرهونا في كرة القدم، كرهونا ان احنا نشجع المنتخب، كرهونا ان احنا نقعد ننتظر مباريات المنتخب، كرهونا في الكورة فعلا حرفيا. احنا كده دلوقتي خلاص نرجع بقى ايه، نشوف حالنا، نبدأ نشوف ايه، نشوف حالنا. يعني من اول البطولة قعدنا في الاول قلنا ايه الاختيارات بتاعت المدرب، الاختيارات مش الاختيارات اللي هي مش الاختيارات المناسبة. قلنا بعد كده عديها، مش مشكلة، خلينا ورا المنتخب. مش مهم بقى ان الناس ده راحت اللي راح بالمحسوبية والكلام ده كله، وان كان في ناس تستحق والقصة دي. قلنا خلاص مش مشكلة، قلنا خلاص مش مشكلة، مفيش اي مشكلة. انما بعد كده نشوف بقى اداء، عايزين نشوف اداء. قلنا مش مهم المدرب اختار الاختيارات وعادي مفيش اي مشكلة. طب عايزين نشوف اداء يا عم، عايزين نشوف اداء للمنتخب. مفيش اي اداء، مفيش اي اداء، مفيش اي جملة بتتعمل في الملعب، مفيش اي تكتيك، مفيش اي حاجه. نشوف جمله واحده نحس ان في مدرب. بس الغلط مش من المدرب، الغلط من الاتحاد الفاسد، اتحاد الكره الفاسد، اللي جايب لك مدرب ما عندوش اي حاجه، اي حاجه خالص كده. جمله واحده، نشوف جمله، مفيش. نشوف اي حاجه في الملعب، مفيش. اختيارات غلط، قلنا مش مهم، قلنا خلينا واقفين ورا المنتخب. بعد الاداء الكارثي من دور المجموعات قلنا خلاص اللي فات مات. كأننا لسه داخلين البطولة من دور ال 16، كأننا لسه داخلين البطولة من دور ال 16 وبنآزر ونشجع المنتخب. إن نشوف أداء، مفيش. قلنا المنتخب هيتحول، هنشوف حاجة تانية، مفيش أي حاجة، مفيش. أنا كنت شايف الشوط الأول زيزو ناحية شمال لي شوية، ناحية اليمين شوية، مفيش. بقى اللعيبة بتجري وخلاص، مفيش أي جملة بتتعمل، مفيش أي حاجة. مجهود لعيبة بتموت نفسها زي مصطفى محمد، ومفيش أي حاجة، مفيش جملة. واحد زي ده لو في لعب ولو في جمل بتتعمل من المدرب هتشوف حاجة غير كده، هتشوف كور بتوصله، هتشوف أي حاجة. إنما للأسف شفناش أي حاجة. الظروف كلها خدماك إن أنت تصعد بثلاث تعادلات، وعايز تكمل في البطولة بتعادلات، عايز تعدي دور ال 16 بتعادل. يعني أنت الظروف خدمتك ومعدي بثلاث تعادلات على أدائك اللي زي الزفت، اللي هو مفيش أداء أصلا. واخد لي محمود حمادة، واخد لي محمد حمدي، احمد حجاز مش قادر يقف على رجله اصلا، لا تمركز صح ولا عنده سرعه بديهه ولا اي حاجه في اي حاجه. وراكن لي ياسر ابراهيم، اراكنه بس علشان ايه؟ علشان انت ما كنتش واخده خالص، عندن في الناس كده وخلاص. اراكن لي ياسر مبوظ الدنيا خالص. كان نفسي اشوف جمله للمنتخب، نفسي اشوف جمله كده المنتخب عملها في الاربع مباريات اللي لعبها. الظروف خدمات من اول البطوله والدنيا تمام، تعادلات، ثلاث تعادلات وصعدت. ربنا كرمك بالكونغو، الكونغو مش منتخب مثلا واو خارب الدنيا تخاف منه. الكونغو صعبة بالعافية زيك كده، ثلاث نقاط برضه. وبعدها كنت هتقابل غينيا اللي هي الأضعف من غينيا الاستوائية لو صعدت النهاردة. يعني يعملوا لك ايه تاني؟ عايز الظروف تخدمك ايه تاني اكتر من كده؟ عايز الظروف تخدمك ايه اكتر من كده؟ انما مفيش اداء، مفيش جمل، مفيش اي حاجة خالص. رفع الضغط عند الواحد، كرهونا في الكوره. عايزين نرجع بقى، نرجع نشوف بقى الدوري الانجليزي، تشيلسي وارسنال ومش عارف ايه وليفربول، ونبدا نشوف كوره تاني وريال مدريد ونشوف اللعب، علشان نحرق نشيل الهم اللي انتوا حطيتوه على دماغنا ده. انا كنت والله كنت مبطل اتفرج على كوره في الكوره المصريه دي خالص، بسبب الكوارث اللي بنشوفها والمحسوبيه. طالما في محسوبيه، ده هم مش عايزين يخلوا مدرب وطني. علشان ايه؟ المشاكل الشخصية بينهم وبين بعض. ده كاره ده فخلاص بقى لا، ما نجيبش فلان ده، ما نجيبش مدرب وطني، ما نجيب. طب انت هتجيب مدرب اجنبي، هيرف رينار ما جبتوش ليه؟ السنين اللي فاتت دي كلها والبطولات اللي فاتت دي كلها ما جبتش هيرف رينار ليه؟ هو ده مدرب صحيح ومدرب منتخبات. الراجل خد البطولة مع زامبيا اللي هي بطولة افريقيا، خدها مع كوت ديفوار لاول مرة في تاريخهم.
مسك المغرب واقعين خالص، ظبط المغرب، ظبطهم، هو اللي بدأ وقف المغرب على ايه؟ على رجلهم. ليه ما تجيبش هيرفي رينار؟ راجل عنده خبرة في اللعب في افريقيا، خبرة صحيح، ليه ما جبتش هيرفي رينار؟ انما ما تعرفش بقى، ما تعرفش النظام بتاع اتحاد الكرة ماشي ازاي، ما تعرفش. والله الواحد كان عارف اللي هيحصل ده، كان عارف ان هيفضل برضه مش هتشوف اداء، هتتفرج على المنتخب لا هتشوف جملة ولا هتشوف اداء ولا هتشوف اي حاجة في اي حاجة. ده انا كنت متأكد منه، بس قلنا نآزر، قلنا يمكن ربنا يكرمنا، الفريق اللي قصادنا ضعيف وايه وهنزق ونصعد، بعدين ربنا عدلها، يكون امام رجع، يكون صلاح رجع، تكون الدنيا بدأت تظبط، بعد كده حجازي ربنا يكرم يريحه ويلعب ياسر ابراهيم يعمل اي حاجه. مفيش، شفناش. نشوف جمله، حتى جمله ترضى ربنا، نحس ان في منتخب عندنا. لو هنيجي نتكلم في المباراه واداره المباراه والدنيا دي كلها، والله العظيم انا اختيار محمد حمدي من الاول، انت ظلمت الواد معاك، ظلمت الولد. محمود حماده نفس القصه. كوكا ده كل بطوله بيتاخد ليه؟ كوكا بيتاخد كل بطوله ليه؟ عايز اعرف ايه اللي بيعمله كوكا لما بينضم، حتى لما بيلعب، لما كان بيلعب اساس كان بيعمل ايه؟ لعيب محسوب وخلاص على المنتخب. نفسي اعرف واسطته مين، واسطته مين في البلد انه ينضاف في المنتخب، يروح المنتخب على طول. احمد حسن كوكا ده اختيارات غلط من البدايه، اختيارات فيها محسوبيه، اختيارات تشوف لعيبه واقفه على رجلها واحسن لعيبه في مصر. واحد حسين الشحات عندك، ما كنتش واخده لولا الظروف، وربنا كرمنا خدته وما لعبتوش كمان. ما هو هي القصه مش في كده، القصه ان انت ما عندكش مدرب، انت جبت مدرب ما فيش جمله. والحمد لله طبعا احنا ما قلناش حاجه، ما قلناش اي مشكله، ما فيش اي مشكله في كده، بس احنا كنا عايزين نشوف اللعب. يعني في لعيبه كتير كانت تستحق انها تنضم، ولعيبه ما بتعملش اي حاجه ومش معروف اصلا في الفرق بتاعتها وكانت في المنتخب. يا سيدي سيبك من الاختيارات، خلينا في اللعب نفسه، خلينا في اللعب. فين اللعب؟ فين الجمل اللي تقول ان في مدرب فعلا، في مدرب للمنتخب، وفي جمل متحفظه للعيبه؟ ده اللعبه بتجري وبس، اللعبه بتموت نفسها في الملعب مش مقصره، بس مفيش جمل، مفيش اي حاجه تدل ان في اصلا مدرب. بقول لك زيزو الراجل بيلعب شويه ناحيه اليمين شويه ناحيه الشمال، ومش عارف يوظفه ولا عارف يستفيد منه. زيزو لعيب كبير مش عارف تستفيد منه، مصطفى محمد الراجل مموت نفسه مش عارف تستفيد منه. ليه؟ لان انت ما عندكش جمل، ما عندكش اي حاجه. خط الدفاع ورا شوارع من اول مباراه. هل حل المشكله دي؟ ما حلش المشكله دي بتاع الدفاع. ايوه المنتخب ما فيش منتخب، هو ما يستحقش يصعد. انا مش طالع اتكلم ان هم يستحقوا يصعدوا، لا، ده حرام لو هم صعدوا النهارده على حساب الكونغو، والله حرام لو صعدوا النهارده. فين فين اللعب اصلا؟ خط الدفاع بالكامل مفيش. حجازي بقول لكم تقيل جدا، تقيل. الهدف الاول، الهدف اللي جابوه الكونغو، الكره طلعت رمي التماس. انت كمنتخب، منتخب كبير، منتخب مصر منتخب كبير، تسيب الكوره وقاعد تحتاج على اوت، على رمي التماس، تحتاج على رمي التماس وسايب اللعب. سايبين اللعب وبيحتاجوا على رمي التماس. الكره الواد مع نفسه بقى عرضها حجاز الله يبارك له غير اتجاهها. ده كله الكره دي بالذات كده انا كنت قاعد كده دماغي دي هتنفجر من الخنقه ومن الصداع. ليه يعني؟ انت سايب اللعب عشان اوت، عشان ارمي التماس بدل ما تركز في الملعب. اي فريق او منتخب يركز مع الحكم ويسيب اللعب، ده دليل ان هو مش حاضر ذهنيا في المباراه ولا اي حاجه، ولا في مدرب بيتكلم ولا في مدرب بيعمل اي حاجه، ولا في حد بره بيتكلم. الناس المفروض اللي بره تتكلم، ركزوا في الملعب، ركزوا في الكوره، سيبك من الحكم. الحكم حسب عليك فاول مش مشكله، ركز في اللعب زي ما كل الناس ما بتعمل. كل المنتخبات والفرق بتعمل كده، كل المنتخبات خلاص، ركز على اللعب، اضغط على الحكم في حاجات. يعني ساعة ركلة الجزاء، ايوه انا معاك، اضغط على الحكم، اضغط على الحكم يحسب لك حاجه،
الحكم ساعات كده بيبقى عايز ضغط علشان يرجع للفار، بس مش في الحاجات التافهة، مش يفول في نص الملعب ولا رمي التماس ولا الكلام الفاضي ده. انت فريق وعاوز تكسب، المفروض انا النهارده انا منتظر ان انت بقى عودة المنتخب المصري ويدخل في البطولة ويفوز النهارده 5-0 ولا حاجة. ما شفناش اصلا هجمة، ما شفناش هي هجمة اول المباراة بتاعت حجازي اللي هو والجول، الكرة اللي جات له بالهيد دي اللي عرضها له محمد هاني. محمد هاني عرض له الكرة جايه له على الهيد مرتاحة وزي الفل، لعبها بره، ما كانش حد ضغط عليه نهائي، هي الهجمة الوحيدة. والهجمة التانية اللي بتاعت زيزو اللي خد الواد على الطاير وعرضها، محمود حمادة كان أول لمسة ليه، طبعا الكرة لكت في رجله كده مفيش خالص. اللهم آمين اللهم آمين. نشوف بس نشوف أداء، يعني للأسف احنا اللي بيضايق الواحد إن أنت مش شايف أداء، مش شايف أداء، مفيش لعب. منتخب مصر والجزائر وتونس السنة دي في البطولة دي زفت، زفت، مفيش جملة، مفيش أي حاجة. المنتخبات العربية حصل لها إيه مرة واحدة كده ما نعرفش. ربنا يوفق المغرب بقى، المغرب هي أملنا اللي واقفة على رجلها. وموريتانيا ما شاء الله بصراحة عندهم تنظيم على الآن، يعني موريتانيا عندهم تنظيم. إيه، ما هو أنت اللي بيضايقك في الكورة إن أنت عايز تتفرج على كورة، عايز تشوف أداء، تشوف حاجة. مفيش توفيق بقى واتغلبت وخرجت مش مشكلة عادي، يعني أنت هتزعل شوية كل حاجة وماشي. ما يبقاش منتخب مفيش أداء. ده المنتخب ده لو لعبت الأهلي، لو النادي الأهلي راح لعب في البطولة دي وخدوا عليهم محمد صلاح، كنت هتشوف أداء عن كده، والله كنت هتشوف لعب. بقول لك حسين الشحات في كأس العالم للأندية وكأس السوبر لاعب متوهج، وأحسن فترة ليه ما ضموش. ياسر إبراهيم ما كانش ضامن ياسر إبراهيم لولا إصابة أسامة جلال في خط الدفاع، خدوا مجبر الراجل وركنوا على الدكة، وهو أحسن مدافع في مصر حاليا، أحسن مدافع بآراء بص جميع الناس في السوشيال ميديا كلها. ياسر إبراهيم أحسن مدافع في مصر داخل مصر حاليا هو ياسر إبراهيم. وخارج مصر، ما هو حجازي الراجل راجع من 3 صليبي، حجازي 3 صليبي، ولسه راجع مع الاتحاد ومش فت ولا جاهز بدنيا، تلعبه اساسي وتركن احسن مدافع في مصر حاليا. اي عقل يقول كده، اي عقل يقول كده. هو ده بقى اللي حارق دم الواحد. المدرب تحس انه والله العظيم على الله، تحس ان هو جاي كده بيسترزق ويمشي. الفلوس اللي بياخدها دي ده كله ده من دمنا احنا كغلابه، تمام. ومش جايب له مدرب زي الناس دي الجماهير والناس عايزه تفرح. يعني الناس اللي بيبقى قاعد معطل حاله ومصالحه قاعد بيشجع في بلده، والناس دي بتحب البلد وعايزه تشوف المنتخب ده، تشوف اداء، تشوف اي حاجه. الناس عايزه اي حاجه تفرحها، الناس عايزه تشوف اي حاجه تفرحها. انا ما اقدرش الوم على اللعيبه، على المستوى اللي انا شايفه ده ما اقدرش الوم على اللعيبه، لان انت عندك الاساس. مفيش مدرب، مفيش مدرب. الشناوي الراجل لو هنتكلم على اداؤه برضه ضايع ومستواه زي الزفت، وبيلعب بيه بالاسم وخلاص، وبيتاخد المنتخب بالاسم وقص على ذلك كتير لعيبه. ليه؟ لان الاتحاد فاشل، اتحاد كوره فاشل. اتحاد كوره المفروض اول حاجه يعملها، كلهم بلا استثناء كله يستقيل، كله يستقيل. المدرب ده يتكل على الله، ماشي، لان احنا ما شفناش اي حاجه في اي حاجه. يعني والله حرقوا دمنا، والله كرهونا في الكوره. الواحد يعني انا بلوم اتحاد الكوره طبعا، اتحاد الكوره ما لومش لعيبه ابدا، ما لومش لعيبه. لعيب واحد زي محمد حمدي نزل، هو الراجل اخره كده، واحد بيلعب في فريق عادي سيراميكا ولا ايا كان، ولقى نفسه في المنتخب يقول لهم لا ما اروحش ولا العب، لقى نفسه بيلعب اساسا يقول لا ما العبش. هو الراجل بيموت نفسه يعمل اللي عليه، هو اخره كده يا جماعه، اخر امكانياته كده. هو اللي فرض نفسه على المنتخب ولا هم اللي اختاروه، المدرب اللي اختاره؟ والله اعلم المدرب اللي بيختار ولا حازم امام ولا مين اللي بيختار، الله اعلم. وربنا بقى ايه، ربنا يصلح الحال، ربنا يصلح الحال. لا حول ولا قوة إلا بالله. خلاص كلنا بقى كده، البطولة بالنسبة لي أنا
خلاص كده ممكن طبعا اتابع المغرب وموريتانيا وخلاص على كده شويه، مع انهم كرهوني في الكوره والله. الله المستعان. ومشكورين، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. قول لي بس رايك في الكومنتات في المشكله فين بالظبط. يعني انا عايز الناس تكتب لي كده رايها والمشكله فين بالظبط، يمكن لعل وعسى يعني نستفيد حاجه. مشكورين يا أحباب، وأشكركم جزيلا. والواحد بيحاول يتماسك ويمسك نفسه، وما يشتمش ولا يقول أي حاجة كده خارجة بسبب الخانة اللي هو فيها، والأداء اللي احنا شفناه طبعا، الأداء المتواصل يعني المستمر. احنا كنا على أمل إن يبقى في أداء في المباراة بتاع النهاردة، لكن ما شفناش الكلام ده. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.